عسلامة عسلامة، صحويلكم ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. عدنا بعد غياب تقريبا اكثر من شهر، اول مرة نغيب المدة هذه. توحشتكم ان شاء الله تكونوا توحشتوني كيما انا توحشتكم برشا. دونك رجعت لكم بوصفة مزيانة سهلة كالعادة وبنينة برشا وخاصة صحية، تنجموا تودوا بها صغيراتكم لفطور الصباح. انتوما زيادة اذا كنت تمشي لصالة سبور وتحب حاجة فيها منفعة وتكون صحية هيلثي وبنينة بمكونات متوفرة في كل مطبخ، نجم تعمل الوصفة هذه. تبعوني دونك بالطبيعة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. دونك الوصفة بتاع اليوم هي زبدة الكاكاوية دونك وإلى الفول السوداني كيما. دونك أول حاجة خذيت كاسرول، حطيت فيها 200 مليلتر من الحليب، عليهم مقدار 100 جرام من التمر، عليهم 20 جرام من الكاكاو. دونك باش نحطهم على الغاز مع بعضهم الكل مدة 10 دقائق، نخليهم يغليوا مع بعضهم بالكدا. انتروطون خذيت الهشوار، دونك خذيت 130 جرام كاكاوية، دونك قشرتها كيما تشوفوا لهنا، خذيتها حاضرة ما هي معرجتهاش. دونك اذا كان ماهيش معرجة تعرجها، ومن بعد دونك باش نعملها نرحيها في الهشوار حتى لين تولي لي الزبدة، تقر الزيت نتاعها وتولي زبدة. دونك بالطريقة هذه. دونك هذايا القوام اللي تحصلت عليه هنا. باش نزيدها مغرفة كبيرة عسل، دونك وباش نعاود نرحيها مليح في الهشوار حتى اللي نتحصل على القوام اللي حاجتي بيه. للي يحب الشوكولاتة دونك لهنا ذوبت شوية شوكولاتة باش نزيدها لها. دونك اللي يحب الشوكولا سينو الحاجة هذه تنجم تستغنى عليها. اي فوالا، دونك هذه وصفة زبدة الكاكاوية سهلة برشا وبنينة كيما تشوفوا، لونها ما شاء الله، القوام ما شاء الله، والبنة ما نحكي لكمش نودكم وما نشهيكم. انصحكم تجربوها. دونك المقادير اللي اعطيتهم لكم جاتني الحكة هذه واشترها. دونك اذا كنت تحب كمية اكبر تنجم تضاعف الكونتيتي فوا 2 فوا 3 قد ما تحب. ان شاء الله يا ربي نكون اعطيتكم وصفة جديدة ان شاء الله تعجبكم. بالطبيعة خليوا لي رايكم في لي كومنتير، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وبارتاجيو. دونك الدعم نتاعكم هو اللي يخليني نواصل. ان شاء الله يا ربي نتقابل في وصفة جديدة فيديو جديد. نحبكم برشا، باي باي.